واحد السلام عليكم. هذا فيديو درتو للوليدات اللي كيدفعوا القرعة كل عام، وكاين اللي ما كيتعزلش ولا ما كينجحش وكيتدمر وكيتزير وهادشي كيرجع ليه نفسانيا، عليه وعلى والديه. لا تقنطوا من رحمه الله. الوليدات، surtout الوليدات ديال العشرينات واللي كيتواصل معايا منهم بزاف، ما تقنطوش. انا راه جيت الميريكان عندي 40 سنة وعندي 3 سنين تقريبا في ميريكان، 3 سنين ماشي تقريبا، زيد على 40 سنه. عند الله شاء نخوي البلاد ونهاجر، يكتب لي ندير الهجرة على السن ديال 40 سنه. انت في العشرينات اخويا الصغير، الصبر، غير صبر، غير يجي رزقك. والرزق ما كاينش غير في الهجرة لدولة من غير بلادك، ربما يكون في بلادك، حيت كاين تبارك الله بزاف البكالوريا وقاريين كيدفعوا للامريكان. كاينه الوظيفة العمومية في المغرب حتى هي كيتمنى شحال من واحد. لذا الله يجازيكم بخير، ما تبقاوش تزيروا في خاطركم. عارف مشكل البطالة وكل شيء خاصو خاص، عارف عارف، وكل واحد بغى يحقق ذاته ومستقبله ويكون اسره راه كل حاجة بوقتها خوتي، كل حاجة بوقتها، غير صبروا الله يرضي عليكم. والله تدمي القلوب هاد المكالمات اللي كتجيني من عندكم، وحق الله العلي العظيم. وكنحاول نعطيكم من وقتي ونسيبورتيكم ونعطيكم تجربتي باش تفهموا رانا غير واحد من الالاف ديال المغاربة اللي خرجوا من المغرب، هاجروا، توصلوا لواحد السن او ما سعفتناش القراية باش ناخذوا دبلومات ونجيو هنايا بشواهد عليا. جينا عن طريق الزواج، وكاينه القرعة الامريكية الحمد لله اللي كاينه. لذا الوليدات صبروا صبروا، حاولوا ما تلاحوش البلية، ما ديروش شي اخطاء، دير الرياضه، صلي، دير حاجة زوينه، زيد des formations، زيد زيد تعلم، غتجي الفرصه، غتجي. شي ما حد الباب محلول ديال انه الله سبحانه وتعالى قادر يزوجنا مع ناس اخرين، وكاينه القرعة الامريكيه، وكاين كيفاش نديرو فيزا سهلة لاسبانيا ولا ايطاليا ولا دول بهذا الشكل. غيكون الخير ان شاء الله. بحال واحد الولد تكلم معايا، دفع لكندا، دفع القرعه. خويا رزقك، كلامي لك انت اخويا، رزقك غادي يجي. كي قلت لك رزقك راه غادي يجي، غادي يجي، غادي يجي. الله سبحانه وتعالى يحب العبد الملحاح. كتحاول كتحاول ضروري. حتى انا حاولت وحاولت والحمد لله، الحمد لله. هاد الفيديو درتو باش نسيبورتيكم الدراري وتعرفوا ان الخو ديالكم عبدو ربيه جا في سن 40، باش ما تقنطوش من رحمه الله. واللي كينوي الخير غيلقى الخير ان شاء الله. وتهلاو ليا في راسكم، والسلام عليكم.